صباح الخير guys، هلا رايحين نفطر بالاوتيل، رح ناخد coffee. شوف ماريس شنو جاب لي، جاب لي Hermès، Hermès perfume. ال box كتير حلو على فكرة، ال packaging so cute. Which one? Citron? Citron noir? Nice, I like it. حلوة الريحة الصراحة. Okay، جاية هون تحت الاوتيل عشان اطلب كرواسون. حبيت اوريكم المنظر من برا، كتير حلو. وعن جد هال part من برشلونة هادية كتير ومو عجقة، مش زي كاتالانيا ولا ما بعرف هالمكان اللي فيه كتير عجقة عجقة. ف I'm super happy with the location. بس حابة أوريكم الحقيقة. شوفوا، oh my god, this is ماريتس قاعد complain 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 about me. Oh wow, oh my god، هذه حالتي الصراحة. فطرنا بمكان كثير حلو يجنن. Oh my god، الكرواسون تشهي تشهي، وال coffee والكابوتشينو من احسن وافضل ال cappuccinos اللي شربتهم بحياتي عن جد. ودفعنا 10 يورو انا وموريتس. It's so good. Okay، هلا رايحين نتعشى بعد يوم بالبحر، باجواء البحر. كنا بالبحر بس عن جد ما اخذت معي الكاميرا، ما اخذت معي الموبايل ولا شيء. It was really nice. وهلا رايحين نتعشى برا. كمان رايحين بعد يومين رايحين لجزيرة تانية. This is my outfit. بس ماشيين وشفنا هدول، ما بعرف شو اسمهم الصراحة، وراح ندوق واحدة ولا اثنين ما بعرف. اسمهم las empanadas. What is the name of this? Empanada. Empanada. خلاص عرفنا الاسم. الجو كتير كتير حلو عن جد. It's amazing. لكن Yeah, it's pretty good. Okay. هلا أنا عم جرب ال empanadas أول مرة. Tuna. Tuna. Good. Pretty good though. No, so good. Guys, this is last day ببرشلونة. قعدنا تقريبا هون 3 أيام. أنا هاي المرة الثانية أو المرة الثالثة ما أتذكر، يعني من 2014 وأنا كنت بجي، وخاصة لما كنت ساكنة بأمستردام كنت بجي هون لبرشلونة. صراحة ما عندنا أي plan نشوف أي أماكن، لأنه already شفنا أماكن كثيرة، يعني كل ال touristic places شفناها من قبل. So هلا يمكن بس نروح نتغدى بمكان واجي لازم اضب شنطي وبس. This is my outfit. Again a little update لشعري. عن جد I love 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 the texture زي ما قلت لكم قبل. بس كمان صراحة المي هون تبع برشلونة و Spain in general بيخلي الشعر amazing. So I love it. Okay. Okay guys، بس حبيت اوريكم كيف بحط ال treatment solution. So باخد 4 ملي زي ما حكى لي يعني الطبيب، قال لي 4 ملي زي كذا، واقسم شعري. لازم احطه بفروة الرأس وبس بهاي المنطقة، يعني ما بعرف اذا انا اصلا احط كذا تاك تاك تاك. لازم انتبه عشان ما يطيح لي على بشرتي. وبس بقسم شعري شوي شوي، تقسيم يعني مش ولا بد. هال4 ملي لازم احطه الحين كله على شعري يوميا، وبعد نص ساعة لازم اضيف 4 ملي تاني، عارفين؟ ف it's a lot of work الصراحة، يعني it's not easy بس it's good. بس راح احطه على كامل الشعر، ما راح اصور كل شيء، حبيت بس اوريكم كيف. لو اجيتي لاول مرة على برشلونة 4 ايام it's enough، بس انا لانه المرة الثانية ولا المرة الثالثة اتوقع جيت لهون، فشفت already يعني كثير اشياء. ف anyways I'm super excited انه اروح ل مايوركا tomorrow. زي ما انتم شايفين خلصت، بعدين بسوي مساج. المهم بسوي مساج كده 30 ثانية، خاصة لما احط ال dose الثانية بتبين شعري كله كده منكوش، مش منكوش منكوش ما بعرف يعني اللمعية بتروح، مشان كده لازم لي تقريبا اغسله يوميا، بس انا بغسله يوم ايه ويوم لا بالنسبة لي، and that's okay. هلا راح اروح اضب الشنط. Oh yeah. وترى صرنا جاهزين لسفرتنا الجاية. Yay وهو راح احكي لكم شنو صار لماوريتس لما جاء من امستردام لهون. حبيت اكمل لكم قصة ال luggage. ماوريتس ضيع شنطته، ما كان عنده ولا شيء، سوى shopping، وانا جبت already كتير شنط، يعني جبت شنطتين كبار وواحدة صغيرة، فكان عندي 13 كيلو زيادة وانا مش عارفة هالشي. واضطريت انه ادفع على 13 كيلو زيادة من الامارات لهون. وهلا مع الطيران من مدينة لمدينة، وخاصة بإسبانيا يعني اغلبهم بيكونوا صغار، فما بعرف ايش وضعنا راح يكون مع ال luggage ومع الكيلويات. Oh my God. على فكرة موريس لساته ما رجع شنطته، شنطته لساتها بأمستردام، وما كان عنده لبس ولا شيء، فاضطر انه يشتري كثير اشياء. مشان كذا دائما اقول له لازم تحط الاشياء الغالية او الاشياء اللي عندها قيمة، مو ضروري تكون غالية، بس المهم الاشياء اللي عزيزة عليك اللي بتاخدها معك للطيارة. انا دائما اسوي كذا، بس هو خلى كل الهدايا اللي انا جبت له في عيد ميلاده الثلاث سنوات الاخيرة كلها بهذيك الشنطة، فيمكن راح تضيع، فراح نشوف. اتمنى انه ترجع. انا عن جد يعني مش متعلقة كثير بالاشياء، بس في اشياء عندها قيمة نفسية اكثر من قيمة يعني مادية. Let's see، ان شاء الله ترجع له الشنطة، ان شاء الله ان شاء الله. اذا ما رجعت خلاص الله يعينها، بس يلا. Good morning guys. Oh my god، شوفوا الطبيعة، اسمعوا صوت الحشرات. Wow. Okay، امبارح لما وصلنا كنا كتير تعبانين من ال flights، واخيرا وصلنا الاوتيل. رح نغير الغرفة، مع انه الغرفة واسعة الصراحة، بس موجودة تحت. انا ما احب الصراحة الغرف اللي تحت تحت، فرح ننقل لفوق. بعدين المنظر يجنن، روعة روعة المنظر من هون يجنن. Anyways هلا رايحة اسوي my workout، رايحة مع ماوريتس، فالمهم رح نبلش يومنا ب workout، وبعدين رح نشوف النهار كيف. جبت كتابي، رح اقرأ الكتاب وراح اشتغل شوي. حبيت اوريكم الاوتيل يجنن، المكان روعة روعة. هون بيطل على ال pool. وهلا رايحة للجيم، ماوريتس سبقني يعني دائما انا بتأخر. ترى هذا هو الجيم. شوفوا مين لقيت بيتمرن. Wow، very very nice. I love love love. كبير وسط الطبيعة، so nice. ال view من هون يجنن. Workout is done. سويت 45 دقيقة، المهم اتحركت. وبكرة إن شاء الله رح أجي كمان. شربت كاس قهوة الصبح بس حس حالي إنه لازم لي واحد تاني، يعني بس رح أروح وأجيب قهوة بعدين آخد shower. هلا رايحة لل pool، عبالي أشرب watermelon juice، عصير البطيخ لأنه حار حار كتير عن جد، وراح أكمل قراءة الكتاب. Good morning guys. من هذا المنظر اللي بيجنن، سامعين زقزقة العصافير والطيور. So beautiful. Okay غيرنا الغرفة. هالأسبوع نمت كتير كويس، حاسة حالي I'm super relaxed. هلا حابة أسوي معاكم mini get ready with me in the morning. فأول شي رح أبلش بيه هو هذا Anthelios من La Roche-Posay. So nice، كتير حبيته خاصة لبشرتي. It's amazing. حاطة بس vitamin C على البشرة، مو حاطة شيء ثاني أبدا بس عشان تشوفوا. وهذا بحطه كل ساعتين، أو أحيانا لو كنت قاعدة بالشمس أحطه كل ساعة، لأنه حتى لو تقعدين بالشمس وتحطين protection still، وخاصة إذا كان وشك معرض للبقع أو تصبغات، خاصة هون. يعني لاحظت إنه في تصبغات من هون ما كانوا عندي أبدا، بس التصبغات كانت دائما عندي بتجيني بهاي الأماكن، بس هلا هون. ويدكم كمان important. لو بتحبوا انه بشرتكم تكون glowy، كتير بحب هذا من Shiseido، I love it. الكريم is amazing لانه بيعطيكم glow كأنكم حاطين highlighter. تقدرون تحطوا على كامل البشرة، بس انا احب هون عظمة الخد عشان يبين كأنه حاطة highlighter. بلاشت المفضلة عندي من Nudestix، هذا اللون cherry على pink شوي. مو عندي مراية على فكرة، فقاعدة أخبص، بعرف إذا كل شيء رح يكون blendable ولا لا. بس امبارح جلسة أقرأ الكتاب فن اللامبالاة، فوصلت فيه أتوقع 100 صفحة. كتير بطيئة بالقراءة أنا. So far كتير حبيت الكتاب. ممكن أعطيكم بعض الأفكار عجبتني بالكتاب. ممكن أحط كمان شوي على شفايفي. أخذ هذا ال lip glow oil، amazing. واخر شيء ال mascara. Okay ال mascara لازم لي معي الصراحة. خلصت ال mascara off camera، no foundation no concealer لانه الجو كتير حر ورايحة اتسبح، فما في داعي انه احط powder وما بعرف ايش، وكمان حر حر كتير. فهذا هو مكياجي هالايام، عن جد I love it, so nice, so natural. وهلا رايحين نفطر لانه لسه ما فطرنا، فقرة كتير متاخرين. صوروا تقريبا يومين ولسه ما طلعنا من الاوتيل، بس قاعدين هون لانه it's amazing. Look at this guys، الجو كتير حلو، الاجواء تجنن. فلسه ما رحنا لمايوركا لل center عشان نكتشف المدينة شوي، لأن هي عبارة عن island، و island كتير كبيرة فيها أماكن، فراح نزور مجموعة من الأماكن ومجموعة من الشواطئ اللي بتجنن. ايه guys، جهزت حالي للعشاء اليوم، واخيرا سويت شعري. هالايام كلها الصراحه جل وبس بجمعه، وقررت اخيرا انه اسرح شوي something like this. وهذا هو my outfit for the day، كتير حلو، حبيت الالوان، الالوان لايقه كتير على المكان. فاليوم رح نتعشى، وحبيت انه احط شويه ميك اب واشياء لطيفه ظريفه. Anyways so yeah، عم استنى مارتس يجهز ورايحين نتعشى. تقريبا الحين 7، 7:30 تقريبا، 7:30 المساء.